السلام عليكم الاخوان. ما كنتش اول عاود غادي ندير هذا الفيديو، ولكن كيطراو شي حوايج شي مرات اللي بحال هما كيبوسيوك تهضر عليهم، donc انا كنهضر عليهم قبل عاود ما نبدا الخدمة. جالس ما عليا ما بيا، جالس قبل ما بحال كل نهار قبل ما نبدا الخدمة عندي واحد ما كنحاول ما نتاكسبوزاش l'information بزاف، ممكن كن minimiser ال consommation ديال ال news، ال consommation ديال ال social media وهذا. ولكن شي مرات التليفون جالس حداك، كتكون جالس كتحل تويتر ولا اكس ولا انستغرام ولا هذا، وكتبان لك شي حاجة وكتصدق خالقه لك المشاكل. L'équivalent ديالها هو باش كتكون جالس بحال بالدار وكتحل الشرجم، كتكون جالس كتحل الشرجم وكيدخل الريح، ويقد يدخل aussi الناموس، ويقد يدخل الدبان، ويقد يدخل الحشرات وهذا، و ممكن خاص تسد الشرجم. المشكل الا سديتي الشرجم تقد تخنق يعني كانت الحرارة في الدار ولا هذا وما عندكش l'aération مزيانه تقد تخنق. Donc كتحل الشرجم باش تدخل شي حاجة. Donc شي مرات ما عندكش يعني ما درتيش فلتر، ما درتيش بحال يعني moustiquaire، ما كتفلتريش ال monde extérieur. Donc l'information ملي كتدخل سواء insecte ولا tweet ولا story في انستغرام ولا هذا، تقد تبدل لك المجرى ديال النهار ولا ال mindset ديالك ولا هذا. Donc شنو طرا هذا الصباح هذا؟ حليت تويتر، مازال كنت تنعيط ليه تويتر حيت اكس ما اكس رمز ديال الماط، ما خصهمش يهايجاكيوه. Donc حلينا تويتر و لقيت واحد الكتاب، واحد ال cover ديال واحد الكتاب يلاه تبوبليا، بلا ما ندخل في ال détails ديال شنو هو هذا. وشوية استغربت. الاحساس ديالي كان هو how come، لماذا؟ لماذا؟ حيت داك الكتاب ال titre ديالو تيشبه بزاف الكتاب اللي خدام عليه دابا. خدام على الكتاب دابا قريب تبوبليا ان شاء الله. اللي قريب بزاف للكتاب، هما ال titre ولا ال sous-titre ولا زعما شنو قريت l'abstract résumé ديال الكتاب، لقيت بان زعما نفس ال point de vue. Donc شنو كاين جوج الحوايج هنا غادي نهضر عليهم. الاولى هي هاد اللي هضرت عليها ديال ملي كتاكسبوزا l'information، واش هذيك l'information déjà كانت في la réalité ولا يلاه تكريات. هنا واحد بين قوسين شوية ميتافيزيقي، بزاف ديال الناس دابا غيهربوا، اللي غيبقاو مرحبا بهم. بين قوسين هو الى عمرك لعبتي في Age of Empires ولا les jeux RPG اللي كتكون فيهم الخريطة مع ولا World of Warcraft ولا كتكون فيهم الخريطة ما بايناش كاملة، donc كتبان لك غير l'espace ديالك. Donc ما حدك نتايا غادي في العالم، غادي في هذيك الخريطة، وداك العالم كيتريندرا، داك العالم كيتكونسترويزا. Donc هاد ال métaphore هادي ديال هاد les jeux vidéo RPG، السؤال هو واش في الحياة بحال هكا؟ واش ملي كتكون غادي واش داكشي كيتريندرا على حساب ال mindset ديالك وعلى حساب داكشي اللي خاصك، هذاك اللي خاصك نتايا باش تزيد لقدام، ولا لا، ولا داكشي راه fixe. Donc واش la réalité ديالنا واش subjective ولا objective؟ ما غاديش نجاوب عليها دابا حيت هذا واحد. ولكن ملي كتحل مثلا تويتر وكتبان تشوف شي حاجة بحال هكا، وهاد l'interaction هادي l'interaction simple كتكريي واحد ال série d'événements، واحد ال waterfall ديال les événements، وهاد ال waterfall ديال les événements هو ال futur اللي كنعيشو فيه. Donc لقيتي ال présent ديالك دابا هو عبارة عن بزاف ديال الشلالات اوزود، عبارة عن بزاف ديال الشلالات اللي كونفيرجاو في هذا ال moment هذا ديالك دابا. وفي هاد ال convergence هادي واش كترجع كتشوف كتقول واش زعما واش la façon باش كنشوفوا فيها بها les événements، بها الحوايج، واش هي la façon juste ولا راه غير on est influencé بال narratif ديال الناس الاخرين اللي كيشوفوا الحوايج وكي reporter يو لينا، ما كنديروش l'observation ديالنا حنايا بوحدنا. donc السؤال هو ديال ملي كتحل تويتر وكتبان لك شي حاجه، يمكن لك تعتبرها بانها objective، زعما راه داك ال feed راه محطوط تما، راه داك ال feed existe بيك ولا بلا بيك، ولا كتشوفو كتقول راه هذاك ال feed déjà راه كاين الخوارزميه، l'algorithme اللي عارف عليك انت بزاف ديال الحوايج اللي وراك هذاك ال contenu. ولكن من غض النظر على هذه الخوارزميه، واش la réalité، هذيك le moment en soi، واش معمول ليك؟ غتقول لي لا، نقول لك ماشي مشكل، ما زعما ما قلتلكش راه معمول لك، ولكن شي مرات ملي كتعيش الحياة بهاد ال perspective هادي، كتعيش الحياة ديال ملي كتكون حنا تنقولوا كطرا لك، ولكن شنو غدير بها راه c'est à toi de voir. شنو غدير بداكشي اللي جاك، داكشي اللي طرا لك، انت على قد عقلك وعلى قد ال créativité ديالك. Et donc ملي كت adopter هاد القضية ديال ملي كطرا لك شي حاجه، تسول شي مرات يمكن تسول سؤال تقول واش هاد الحاجة هادي طرات ليا لاجل مسمى؟ وكتحاول تشوف زعما راه واخا تعيا ما تشوف ما يمكنش توقع زعما ال déroulement ديال les événements كيف كيطرا، ولكن شي مرات c'est intéressant باش ت pousser ال créativité هنايا. تقول مثلا الا حليت تويتر وشفت هاد الكتاب اللي ت publié اللي قريب ليا، حسيت بواحد الاحاسيس، حسيت بشي حوايج، مثلا حسيت راه واش اللي هضرت عليها البارح ديال واش مشى عليا الحال، واش تعطلت في ال publication ديال الكتاب هذا مثلا. Et donc هذاك c'est normal، كتشوف شي واحد دار شي حاجة اللي بحالك ولا قريبه عليك، ديما كاين ال réflexe ديال كتشوف تقول علاش. نعطيكم واحد l'exemple اخر. هذه واحد 2024، 2020 كنت خدام على واحد ال produit سميتو Talk Comment اللي وديك الساعة كنت مازال خدام في فيسبوك. واحد النهار ما عليا ما بيا، مشيت لل store ديال l'application، تنشوف غير les commentaires ديال les utilisateurs، وكنلقى واحد السيد سميتو ويل، تلقاه مخلي les commentaires ديالو على réponses ديال les utilisateurs ديالي. علاش؟ يقول لهم بان راه كاين واحد ال produit اخر اللي كذا وكذا. اش داك الشيء ما تصدمش. déjà انا ما عنديش الوقت اللي investir ديك الساعة في داك ال produit كنت خدام في هذا، ولكن كتصدم ملي كتشوف شي واحد انت خدمتي وكافحتي على شي حاجة باش تبنيها، وشي واحد جا وغيمشي تما يدق على الناس يقول لهم فلان راه عندي احسن منه. donc كاين بزاف ديال زعما la nature humaine هي par défaut ديال كتشوف هذاك le geste بانه راه ضدك، donc كتبغي ت activer ال mode ديال غنشدو. ولكن شفت ال commentaire ديال داك السيد، حسيت بداكشي اللي خصني نحس به وقلت OK ماشي مشكل. مشيت قلبت عليه، صيفط له message باش نشوف كيفاش نت associer معاه نعاونو. علاش؟ بحال داكشي اللي كنت داير ما كنتش كندخل فيه لا فلوس لا والو، داروا لي الله في سبيل الله. هو دار شركة déjà دار levée de fonds هذا، انا عندي les utilisateurs اللي ما عندوش هو، وهذوك les utilisateurs باغيين produit، وانا produit هذاك ال produit ما كنتش مهتم به، donc خصني نحط l'ego ديالي à part، شدو ندير ليه نقول شنو هو الهدف ديال هادشي اللي كندير. الهدف ديال هادشي اللي كندير هو الناس خصهم كذا وكذا وكذا باش يديروا هذا وهذا وهذا. واش كاين شي واحد كيدير احسن مني؟ نمشي نشوف هذاك اللي كيدير احسن مني، الا بغى نتعاونوا ولا بغاني نعاونو، خلصني ولا ما يخلصنيش ديك هضره اخرى. ولكن واش كاين opportunité باش نت associer او؟ فعوض ما نقول هذا سرق مني soit utilisateur ولا فكرة ولا بجوج كاع، اجي. ندير ليه ولا نفعل ليه ولا نترك ليه. المهم القصة هذه باش نسدها، ما جاوبنيش السيد، حيت ال problème mentalité ديالو بحال هكا، ال mentalité ديالو ديال عارفني علاش جاي عنده وما بغانيش ندير une trace ديال les emails ولا هذا باش ندعيه ولا فهمتي. الا صيفط ليه وقلت له هكذا راه شفتك شنو كدير، وقال غدا يمكن لي ندعيه وناخذ ليه داكشي كامل ديالو. donc يعني فعايل التحرميات راه كاينين، ولكن ما كديرهمش كيرجعوا عليك. ما عليناش، رجعوا للكتاب. تحل تويتر كتلقى كتاب. donc كتقول جوج حوايج. الاولى هي اللي هضرنا عليها البارح ديال واش مشى عليا الحال، واش مشى عليا الحال في ال publication ديال هذا. الثانية هي كتحاول ت comparer ال output ديالك مع ال output ديال هذاك l'auteur الاخر ولا الانسان الاخر، باش تشوف شكون اللي احسن. donc ملي كنهضر على جوج ديال les options اللي ديما في الحياة كيبانوا لك جوج ديال les options، كيبانوا لك هادو اللي trivial، اللي دماغ كيمشي soit كيشرق soit كيغرب، soit واش مشى عليا الحال وتعطلت donc كتبقى كتشوف في الماضي، ولا واش احسن مني ولا لا، باش تلوح راسك في ال futur وتشوف كيفاش حسن داك. مثلا الا بغيت ندير مثلا غنمشي ناخذ الكتاب هذا ونشوف شنو هما الافكار اللي جاب وغادي ن intégrer هم في الكتاب ديالي. simple، تاخذ منه، ما اخترع حتى حاجة جديده، دار synthèse ديال واحد ديال les idées، دارهم بشي طريقه certainement شي طريقه مزيانه. الكتاب يلاه عاد publié اليوم 10 سبتمبر. اي صافي، غتاخذ داكشي donc كت projeter ال futur وتشوف كيفاش تحسن داك ال future outcome ديالك على الطريقة ديال النصب والاحتيال. واخا هو راه ماشي نصب واحتيال، mais النصب ديال الافكار، والنصب ديال الافكار والنصب ديال l'information راه بحالو بحال النصب ديال شي حاجة physique، راه غير ما كاينش القوانين ديال هادشي وصافي، ولا كاينين mais ماشي avancés. زعما واخا كاين هنا في امريكان مثلا ال patent، copyright، les lois ديال اللي كي gouverner هادشي كامل، ولكن باش تاخذ حقك خصك déjà انت ت investir، تخسر شحال باش تدعي شي واحد المحكمه. راه عندك 10 المحامين اللي غادي يخدموا معاك باش يرفعوا الدعوه، وديك 10 المحامين غادي تعطيهم واحد المليون دولار. بصح هادشي زعما راه مليون دولار اللي كيتسمى retainer، retainer اللي يلاه عاد غادي يقولوا لك بسم الله غنسمعوا لك، عاد كيبداو ي facturer لك بالساعة ولا داك الشيء، راه مبالغ خياليه، راه ما نعاودلكمش. الا بغيتي طيح شي واحد عاود هنا même chose، كتمشي كدعيه باش تغرقو، حيت une fois كتدعى خاصك انت محامي، شي محامي حتى هو غادي يدير لك نفس كتبقى. donc كتصدق مثلا startup الا واحد بغا في الاخر دغيا كتفارف في محاكم هنا، حيت كتسمى lawsuit، كدير ليه lawsuit و المحامين كيدخلوا فلوس. ما عليناش. المهم et donc جوج ديال les options ديال واش مشى عليا الحال ولا واش احسن مني ولا لا. كاين واحد الثالثة اللي بغيت نقدم، هي ديال تفكر بان تقول راه يمكن راه l'univers راه يمكن راه قريب باغي داكشي اللي عندك نتايا، وديك ديك الطريقة ديال مثلا كتحل تويتر وكتلقى داك الكتاب ولا هذا، طريقه ديال بحال كيدق عليك شي واحد فلان افيق راه بغينا هادشي دغيا. ولا ملي شي واحد كتشوف commentaire هذا تيقول افيق راه الناس راه باغيين هذا ولا هذا. d'ailleurs في هذاك ال produit كون ما كانش هاد السيد هذا اللي مخلي دوك les commentaires وروينه وهذا، كون راه ما طلعتش عليه كاع. خليه راه جالس كنخلص عليه serveur في الشهر هذا، جالس خدام من راسو. ما يكون ما كانش هذاك ال facteur externe اللي كيجيب لك واحد l'information جديده، كتبقى غادي في donc ال topic كامل ديال دابا هو ديال ملي كتجيك information كيفاش كتستعملها باش ت naviguer les possibilités futures. mais باش naviguer possibilités futures كما قلت هو خص الواحد ما يجلسش في الماضي ديال مشى عليه الحال، ما يحصلش عاود في المستقبل ديالو واش احسن مني ولا لا، يبقى ي comparer و projeter وهذا ويشوف بان راه شي واحد راه في بلاصة اخرى اللي باغي هو ولا. et شوف الاختيار الثالث اللي في هذا واحد من الاختيارات الثالثين، زعما كل واحد يمكن له يخرج الاختيار ديالو. هو ملي كتبدا تشوف في هذيك l'information en tant que communication، الا كانت زعما فكرة ديال ال thought experiment، الا كانت هذيك المعلومة اللي كتبان. معمولة ليك غير نتايا، اشنو غدير؟ اشنو غدير؟ Donc هذا واحد l'exercice اللي يمكن لك ديرو في حياتك. وزعما الا طرحت شي حاجة ولا هذا، commentaire لتحت ولا صيفط لي message privé الا بغيتي. شوف في النهار ديالك الا بانت لك شي information ولا شي حاجة اللي خلقات فيك شي مشاعر ماشي positives ولا حتى positives، حتى يمكن تخدم بها، mais شي حاجة اللي نقولوا زعزعات لك المشاعر، خذها وسول راسك، قول OK، الا كانت هذا le moment هذا معمول غير ليا انا عبد ربيه، ماذا سافعل؟ و ال contrainte هي ماذا سافعل، ماشي في الماضي باش نحاول نكوريجيه ولا في المستقبل باش نبلاني باش نتاتاشا ليه ولا هذا، لا لا، في دابا في ال présent. وفي ال présent l'option اللي خديت هي ندير هذا الفيديو هذا باش نهضر على ال topic هذا، حيت السلام عليكم، الى المرة المقبلة.